جواد الدوماني هون؟ المنفرد يا سيدي. ماشي. جواد، جواد، لك أنا نصار. لك جواد، شو بك؟ نصار؟ لك هو بذاته. نديم جواد. هلا اجلونا السلامات شوي، اجلونا اياها هات لشو. روحوا شوفوا الطريق اياه بسرعة، روح. بس هيك البيس هدول. متى ما صرتوا ناح الخيل بتتركوا الطنبر وبتشدوا مثل البرق على دوما. وانت؟ انا لا تخافوا علي، ان شاء الله ما بتليل الا بكون صرت عندكم، قولوا الله. حطوه هون، نزل فوقه، نزل فوقه، يلا بسرعة. يلا حرك بسرعة، انت وياه، يلا. انت اللي هنيك جهز الطنبر الثاني واستناني. ماشي. يلا حرك. خير شاويش فريز، في شيء؟ لا ما في شيء، بس لازم نعدل الكياس قبل ما يطلعوا. الله معكم. يلا تحرك انت وياه. ايش شاويش فريز؟ انا راح اعبي الطنبور الثاني.